بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم، السلامة، الزول في اللاون. مرحبا بكم في قناتي حلويات راقية مع إيمان إيمي. اليوم راح نلبي طلب بزاف ناس ولا بزاف متتبعيني ولا لي فان ديالي في الشربات اللي ديمونداو بزاف الشربات. انسيستي على الشربات، جيت اليوم نعملها شربات ما نقول لكمش ولا اروع. انا في الحقيقه كنت صدعت منها وعملتها في المجمد، وجدتها لشهر رمضان ان شاء الله يلقانا بالصحه والهنا. بصح مادام طلبوني ناس جيت نعاود نعملها بزوج كيلو ليمون قارص. انا ما فنعملها ب3 كيلو قارص مقابل كيلو ورطل تاع سكر. اليوم جيت نعمل 2 كيلو، هاد الكميه هي 2 كيلو تاع قارص بكيلو تاع سكر. مي انا واش ندير توجور نقص الكميه تاع السكر على جال بزاف الحلاوه، وتعرفوا قد ما نقص السكر قد ما مليح. ما فنعمل 3 كيلو سكر عفوا قارص بكيلو ورطل السكر. انا هذاك الكيلو ورطل تاع السكر نقص له توجور 200 غرام، نقص له 200 غرام على جال الحلاوه، وهذا يعود لذوقكم. تحبوا تخلوه كيلو ورطل، تحبوا تنقصوا له. وانا هنايا اليوم خديت 2 كيلو ليمون قارص ب 800 غرام، ماشي بكيلو، نقصت من كيلو 200 غرام على جال الحلاوه، وعادي تخلوه كيلو تاع السكر عادي. واش ندير هنايا؟ هاد لو زيست دو سيترون، هاد الزيست تاع الليمون تاع قشور الليمون هادو كامل نرابيهم، نحكم نرابيهم كامل ان ريسيبيون. نحاول اني نحي القشره الفوقانيه برك، ما نبقيش هذاك البيض لداخل، باسكو هذاك البيض حيعطيني المروريه. نحي كامل القشر هدايا ونعاود نولي لكم. شوفوا البنات كيفاش ندير انا. شوفوا الحبه ديالي نحي لها فقط هذاك لو زاست، ما نقيش هذا البيض، نحاول ندير ماكسيموم ما نقيش. انا البنات باش ما يكونش الفيديو طويل نرابيه كامل، عاد نولي لكم نكملوا كيفيه التحضير. هاوليك الزاسخ ديالنا، شوفوا كيفاش يجي والكميه اللي يجي فيها. رابيت كامل القارص ولا الليمون ديالي. واش ندير دوكاتيك العمليه اللي نديرها من بعد؟ هذاك لو زاسخ نخلطو مع السكر، نديرو في السكر هكذا، ونخلطو مع السكر مع هذيك الكميه ديال السكر. وهنا البنات ما كوش مقيدين 2 كيلو قارص، تحبوا ديروا اكثر ديروا، تحبوا تنقصوا. تحبي ديري كيلو قارص ديري فيه 500 غرام ديال السكر. هذيك ال 500 حاولي تنقصي منها، يا لو كان 50 على جال الحلاوه، يا لو كان 50 غرام فقط. هالا بهذه الطريقه. ونحطو بجانب. واش ندير دوكاتيك؟ واش نعمل هنايا؟ نحكم القارص تاعي كامل نعصرو. انا نجبد الروبو تاعي، نوجد له الروبو ديالي ونوليو. واش نعمل هنا البنات؟ نحكم الحبه نقسمها على نصف ونرحيها في هذا الروبو. بصح البنات نتوما تاني ما كوش مقيدين بهذا الروبو، اللي ما عندهاش معليش بهذيك اليدويه هذيك اللي تعصر نيمبورت حاجه. المهم الصح انه تخرجي لو جو ديال هاد القارص منه، اللب ديالو تخرجيه، هذا هو الصح. ما كاينش مقيده بهذه، ما عندهاش هذا ماشي مشكل. بسم الله.
البنات على بالي بلي الصوت مزعج، انا راح نكمل كامل العمليه، نقسم كامل الحبات تاعي على نصف ونعصرهم ونعاودو نولو نكملو كيف طريقه التحضير. هاوليك بعد ما عصرت كامل هذاك الليمون ديالي. هنا برك حبيت نمد لكم ملاحظه. هاد القشور ديال الليمون هادو تقدروا ما ترموهمش، تحتفظوا بهم في المجمد لوقت الحاجه. مثلا عندك دجاجه تغسليها وتحبي تحكيها بالقارص، تجبدي هذه تصلح تحكي كامل الدجاجه ديالك بهاد القشور، تقدري تحتفظي فيهم عادي ما يصير لهم والو في المجمد دون ان ساشي. فوالا البنات، هنايا بعد ما كملت كامل العمليه الاخيره واش ندير فيها، هذاك لو جو ديالي، هذاك العصير اللي نحيته من القارص نضيفو فوق هذاك السكر لو زاستر هذاك، ونخلط جيدا. ضروري هنايا تخلطوا مليح. وهاد العمليه ماذا بكم تعملوها في ان ريسيبيون هكا ديال الزجاج، في لو بول هكذا يكون زجاجي، ماشي ما لازمش نيلون، القارص راح يتفاعلك مع النيلون ولا الحديد، ما لازمش هادوما، تعمليها فقط في ان ريسيبيون تاع الزجاج. نخلط مليح. هنا بعد ما خلطته مليح تنحسلو بدا يولي لي ان سيرو كيما سيرو. فوالا مازال انا ما كملتش العمليه. هذا الخليط هذا نحطو يبات ليله كامله في الثلاجه، ليله كامله في الفريجيدار. وكل ما نفتح الفريجيدار نضرب دورة الفريجيدار، نجبد حاجه ولا نحركو نغطيه بابي فين ونخليه في الثلاجه ليله كامله. وكل ما ندوز عليه نحركو. غدوه من داك نجبدو من الثلاجه ديالي بعد ما بات ليله كامله ولا لي سيرو هذاك السكر ديالي داب كامل، نصفيه نحيدو هاد لو زاستر اللي راهو فيه كامل نصفيه ونحكمو نحطو في دي ساشي ولا في قرع صغار ولا بلارات صغار، انتي واش حبيتي انتي واش عندك، ونخبيه لي وقت الحاجه. نخبيه بالكاس، كاس نكيل كاس ديال هاد لو جو بعد ما صفيتو. وتحبي ما تصفيش ماشي مشكل، اللي يحب هاد لو زاست يخليه، انا نحب نصفيه نحيلو هاد لو زاست. وهاد لو زاست ديجا اصلا ما نرميهش، غنستعملو في الحلويات ديالي موسكوتشو، كل ما نسحق نجبدو. تحبي تخليه في لو جو تشربيه مع لو جو ماشي مشكل ايضا. نخبي الكاس، انا كي نسحق نجبد في كل كاس ريت لاما، في كل كاس ريت لاما. ان شاء الله تكونوا برك فهمتوني والعمليه واضحه. هاوليك لو جو ديالي نخليه دوكا غطيتو بابي فيلم هكذايا، نخليه في الثلاجه كيما قلت لكم يبات ليله كامله. نحطو بجيح. وهنايا انا عندي واحد محضر عندي في المجمد باش ديروا تفهموني برك مليح. هذاك انا نخليه يبات. ولي المجمد انا هنا كيلت كاس عادي، كاس كيما هكذا عادي، كاس اللي في كل منزل موجود. هذا الكاس نحطوه في هذه البلاره هاديه. هاوليك الكاس ديالي، انا الكاس هذا كي نجبدو نخليه 10 دقائق الى 15 دقيقه يبدا يذوب لي. نحطو في القرعه ديالي ولا في اي حاجه تحبي ديري جو ديالك وضيفي له ريت لاما. يا اخي البنات تحبوا تحطوه هكذا. وهنايا زوج كيسان، عملت زوج كيسان هكذايا درتهم هنا. كي نجبدو في وقت الحاجه ندير له زوج ريتلات ما، تخرج لك هاد الكميه ما شاء الله لاباس بها من 6 حتى 7 ريتلات. قد ما تضاعفي الحجم تاع الليمون قد ما يزيد لك، يخرج لك ما شاء الله. تحبي تحطيها هكذا ولا في دي ساشي. هاوليك هنايا ايضا عملت قيس زوج كيسان، في هذه ندير في قيس زوج ريتلات تاع الماء. وهذاك لو زاستر من بعد ما صفيته كامل عملته هنايا في هذا تاع لي كونجيلاتور هادو تاع وسبو الثلج هذاك، حطيتهم هنايا. وقت الحاجه نجبد وحده وتكون عندي واجده. وهذا الشيء يعود ليك نتيا ان شاء الله بك تكون كيفيه واضحه. وجربوها وتخلوا لي في تعليقاتكم وخاصه الناس اللي ديمونداوها لي نقول لهم هاي ليك شربات وهذه هي طريقتي. ان شاء الله تكون فهمتوها فقط، هذا ما كان.
وش نقول لكم في الاخير؟ الناس اللي دخلوا جدد نقول لكم مرحبا بكم، السلامه، نورتوني. ما تنساوش فقط بالاشتراك البنات، ما تنساونيش بالدعم والبارطاج الماكسيموم باش يوصل لاكبر عدد من الناس ويشوفوا هادو تحضيرات لشهر رمضان اللي بديتهم معاكم. قريب يدخل شعبان ان شاء الله، يدخل علينا بالصحه والهنا. ان شاء الله المزيد من الوصفات عن قريب. وش نقول لكم في الختام؟ اترككم في رعايه الله وحفظه، ومع السلامه.